كان عندي صديق عراقي، اني ندرس سوا وساكنين مع بعضنا، عايشين سوا، وبي وحده بالجامعة اثنيناتنا حاطين عيننا عليها. قلنا يضبطها اول واحد خليه ياخذها. قال تمام. المهم حسن يظبطها، بس ما قال لي انه سهران معها هذاك النهار، نهار سبت، وانه ياخذها على مكان اسمه الكرزه السكرانه، وهي ما تشرب، البنية اول مرة تشرب، عمرها 20 سنه، وانه حسن يجي ياخذها على البيت، بس هي ما تفعل، مكابره، تقول له لا وبعدين وبعد الزواج وبعد المدري ايش، ما تفعل. وانه ظل يضرب بيها شرب ويصب، زيد وزيد وزيد وزيد، وانه منهيها خالص. قال امشي نكمل السهرة بالبيت عندي. قالت له يمشي. واصلة على البيت وانا منتهية طبعا، مشلحها، يجي يبلش شغل هو، وانا قايم تستفرغ. بخبرني: وينك ابو شاب؟ قلت له والله حب المنطقه. ويني وينك انت؟ قال انا بالبيت، خيو تعال عندي. قلت له.